السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الكرام، مرحبا بكم معنا اليوم في حلقة جديدة من حلقة الكهرباء المحترف. إذا الإخوة اليوم غنشوفوا واحد السيركوي ديال الخلية الضوئية. هذا الجهاز هذا يتمكن من إشعال وإطفاء الضوء على حسب واش كاين الضوء ولا الظلام. موجود هذا الجهاز في الأسواق على هذا الشكل هذا وعلى هذا الشكل هذا. مهم الإخوان غنشوفوا اليوم المونتاج ديالو كيفاش نخدموا به وفين تنخدموا به. اذا الاخوان هاد لوبيراسيون هادي نستعملوا الاليمونطاسيون الكتريك ديال 220 ونستعملوا الخليه الضوئيه ديالنا اللي هي هذه و لومب بور سينياليزاسيون واسلاك كهربائيه للتوصيل. اذا الاخوان هذا الجهاز هذا كنستعملوه بور ليكليراج بيبليك. ملي تيكون عندنا ليكليراج بيبليك يعني في وقت يحل الظلام كيشعلوا لي اللومب اوتوماتيكمون. في الصباح ان شاء الله كاين في وقت طلع الشمس كيجي الضوء كيطفاو الضوء اوتوماتيكمون عاوتاني. ممكن نستعملوها الاخوان في ليكليراج بيبليك في لي كرون جاردان لي جاردان بيبليك وهذه وحتى في لي ستاسيون اندستريال الكبار. اذا الاخوان هذا الجهاز هذا يفونكسيون على باز ديال واحد الخليه ضوئيه. نحاول نفتح نشوفوها كي دايره. داخل فيها ان سيركوي الكترونيك كيف ما كتشوفوا. كاينه الخليه الضوئيه اللي هي هذه كيف ما كتشوفوا، وكاين ان سيركوي الكترونيك اللي كيتكون من لي ريزيستونس ولي ديود ولي ترانزستور والرولي دانترفاساج. اذا الاخوان نشوفوا المونتاج ديالها فتحوها نشوفوا كيفاش ممكن نكونيكسيوها مع لاليمونطاسيون الكتريك ومع السورتي ديالنا. اذا المونتاج ساهل ما فيش شي حاجه اللي صعيبه كيف غتتابعوا معنا ان شاء الله. فتح الخليه الضوئيه ديالها هي هذه. كاين فيها دي طروافيل اللي هما هادو ان فاز ولو نوتر والسورتي تيكون فير لا لامب سينياليزاسيون ولا السورتي ديالنا كما كان ان كونتاكتور ولا اي لامب ولا والنوتر ولا الفاز تيكون كومان افيك الفيل اللي غادي لا لامب. اذا الاخوان كيف ما كتشوفوا اللي يمكن ترد ليها البال هي هاد الشيمه هذه تكون طومبي هنايا هي اللي ترد معها البال بالنسبه لاليمونطاسيون ديالو والفيل اللي غيكون خارج لا سورتي. اذا الاخوان كيف ما غتتابعوا معنا غادي نديروا المونتاج ونشوفوا ان شاء الله السيركوي كيفاش غادي يخدم. اذا نديروا اسلاك التوصيل ديالنا. اول حاجه نبرونشيو الخليه ديالنا مع لاليمونطاسيون الكتريك يابري مع لا سورتي ديالنا اللي هي لا لامب ولا ان كونتاكتور ولا ليك. كما كتشوفوا الاخوان هذه لامبيراج اللي كتحمل ميمكنش تخرج لنا اكثر من 10 امبير. اذا الاخوان عندنا حنا شي بويسونس كبير، عندنا دي زافوني كبار بحال الشارع فيه 60 لامب ولا هذه تنديروا ان كونتاكتور بحال ان كونتاكتور يكوموندي لينا تقريبا دي لامب ولا 12 لامب. كونتاكتور اخر يكوموندي لنا لالي الاخرى. المهم كتفرق لي بويسونس كنستعملوا الكونتاكتور لهذا الغرض هذا. غادي نشوفوا الاخوان تا هو نحاولوا نديروا في المونتاج بطريقه كيفاش تبرونشا. اذا نتابعوا المونتاسيون ديال الخليه الضوئيه ديالنا. هاد الخليه الضوئيه بالنسبه للناس اللي مولوعين بالالكترونيك ولا هذه ممكن يصيبها، حيت ان سيركوي سامبل تعتمد على الخليه الضوئيه ودي بتي سيركوي تريتمون ديال السينما من لي ريزيستونس ان ترانزستور. ممكن ان شاء الله نشوفوها في الفيديوهات القادمه نديروها اونصومبل ان شاء الله. هنا الاخوان نديروا لي كونيكتور باش نسهلوا علينا الكابلاج ديال اسلاك التوصيل ديالنا باش كلشي يكون زين. اذا الاخوان كيف ما كتشوفوا هنايا في الشيمه هنايا لو بلو فير لو نوتر اي لو مارون فير لو فاز. لو بلو الى مارون هاد الجوج هادو نديهم لاليمونطاسيون
نجيبو لينا ليمونطاسيون ديالنا. إذا الإخوان السيركوي سامبل مفيهش شي حاجة لي معقدة. إذا كما كتشوفوا الزرق والمارون نديهم الفاز ولا النوتر. لو طروازيام فيل غيمشي ديريكتومون لا لون. إذا فشيما هنايا كنشوفو لو بلو هو اللي تيكون كومان اونتر لاليمونطاسيون اي لا لامب. إذا غناخدو لو بلو اللي هو هذا سيمشي لا لامب ديالنا. ناخدو من هنا ولا من بحال هكا ماشي مشكل. إذا الإخوان ديالنا السيركوي هو هذا، سي طري سامبل مفيهش شي حاجة لي معقدة. عندنا لا لامب الفوتوسيليل لاليمونطاسيون ديالنا. نفيريفيو الإخوان لاليمونطاسيون ديالنا 220 واش كاينة. كيما كتشوفو 220 كاينة. شوفو واش عندنا شي ايرور كابلاج ولا هادي. إذا السيركو مزيان مفيهش شي ناقص شي حاجة. إذا الإخوان نحاولو نطلعو لاليمونطاسيون نشوفو هادشي واش خدام ولا لا. إين فوق تاليمونتي لو سيليل كتشعل لا لومب، لأن الرولي كيشعل ديك الساعة كدوزو واحد الطومبوريزاسيون كيرجع يطفى. نتهضرو واحد شوية بلا ديزيكسيتي الرولي ديالها. هي ديزيكسيتات. دابا الإخوان الدور تيبقى ديال هاد السيليل هادي. إين فوق كتجي هاد الظلمة كتسد لنا الرولي باش تشعل لا لومب. كيجي هاد الضو دابا كيما كتشوفو راه كاين الضو لا لومب طافي. إذا نحاولو نسيميليو نديرو الظلمة، ندركو هاد لاسيليل هادي كيف ما كتشوفوا. ملي كتجي الظلمه كتشعل هاد لامب تيمو هادي ليد حمراء كيف ما كتشوفوا. كتسنى واحد الطومبوريزاسيون خاص تيكسيتي لنا لا لامب ديالنا. هاد الطومبوريزاسيون باش ميكونش عندنا اين بيرتيرباسيون. اين فوت شي حاجه تضرك لنا السيليل ولا هادي تبقى تشعل لنا الضوء. تتسنى واحد الطومبوريزاسيون تتعرف السينيال واش فريمون ان فري سينيال ولا ديفو سينيال. هاهي لا لامب شعلات كيما كتشوفوا. هادي نحيدو ايدينا
نسيميلو بلا كاين الضو، كدوز ثاني واحد الطومبوريزاسيون، كتطفى لا لامب. ننتظرو واحد شويه باش تشوفو. إذا الإخوان عاودو نسيميليو دابا بهاد الغطاء هذا. فوالا هاهي ديكسيتات لا لامب. نحيدو الغطاء. فوالا دابا الاخوان عوض هاد لا لامب هادي نفترض ان عندنا بويسونس كبيره، عندنا ايلين كبيره فيها دي لامب ولا هادي ولا اي حاجه، المهم خاصنا ان بويسونس كبيره، وهاد السيلي متخرجش اكثر من 10 امبير. هذا غنديرو لو كونتاكتور، نحاولو نسيميلو لو كونتاكتور ونشوفو، ونديرو حتى لا لامب نيت السيناليزاسيون. نفس البرونشمون عوض لا لامب غادي ناخدو ان كونتاكتور، ناخدو الكونتاكتور. الاخوان هنايا الحاجه اللي ترد ليا البال، عندنا اليمونطاسيون ديال 220 فولت. نشوفو لا بوبين ديال الكونتاكتور شحال اليمونطاسيون ديالها، واش 220 ولا 48، المهم على حساب شنو عندنا. اذا الاخوان نحاولو ناليمونتيوها حتى هي. اليمونتيو الكونتاكتور. نديوها الأ ديال لا بوبين. هادو الاخوان نديوها للبلور كما شفنا. نريدو الكابل. عندنا الكومار اللي غيمشي للسورتي هو لو بلو اللي هو هذا، نخرجوه من هنا نديوه للسورتي ديالنا. نديوه هادي. نحاولو نديرو حتى لا لامب باش تبين لينا. ناخدو ان كونتاك نورمالمون اوفير كما كتشوفو، عندنا هذا نورمالمون اوفير، نورمالمون اوفير، نورمال ثلاثة نورمالمون اوفير، واحد نورمالمون كلوز. ناخدو واحد نورمالمون اوفير باش يتاكسيتي لنا الكونتاكتور يخدم لينا السيركو. فوالا إذا غنجيبوها لهنا. نديو هادي الفاز ونشنتيو هنا. نجيبو للناسر باش نسدو لا سيركو ديالنا. السيركوي بسيط ما فيش شي حاجه اللي معقده. والاستعمالات على حساب كل واحد وكيفاش غادي يستعملو.
فوالا. نجيو هنا باش نسدو السيركوي ديالنا نورمالمون اوبير، نديرو لوطر كوتي، ندير لو كونتاك اي فوالا نسدو، نفيريفو هنايا عندنا الفاز، جا لا لامب هنايا رجع للنيوتر. فوالا اذا السيركوي هو هذا اليمونتيو. كما قلت لكم الاخوان الفو تناليمونتيو السيلي تيديزيكسيتينا الرولي تيخرجنا السورتي. ننتظرو واحد الطومبوريزاسيون. كونتاكتور كما كتشوفو هو مكسيتي، لا لامب شاعله، واخا عندنا هنايا الضوء. اذا ننتظرو تيديزيكسيتا. هادي البروميير اليمونطاسيون كدير بحال هكا. اذا الاخوان دابا السيركو عندنا هو عادي. دابا نسيميليو الظلام، خصنا نديرو الظلام، نحاولو نغطيو هادي بشي حاجه، نغطيو بهاد الساشي هادي. فوالا كوم كوا دابا كاينه الظلمه. ننتظرو واحد الطومبوريزاسيون، خاصها لومب ديالنا تشعل ابري ملي تاكسيتا الكونتاكت. فوالا كما كتشوفو نحاولو نسيميليو الضوء دابا. فوالا نعاودو نسيميليو الظلام باش ناسيريو بلي راه المونطاج خدام. ملي كتحيد ايدك كيجي الضوء، راه كتطفى هاد الابتلال هنايا. الا كون كاين الضوء ملي كدير الظلمه كتعاود تشعل عاوتاني. اذا الاخوان هذا هو المونتاج ديال شوفوا ساهل وبسيط. يمكن لكم تانستاليوه في المنازل ديالكم، ديروا في دي بروجي كونكور هكا في ليكليراج بيبليك، في جاردان بيبليك. المهم هذا هو الاستعمالات ديالو. اذا الاخوان كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.